السلام عليكم، مساء الخير. اليوم نتكلم عن موضوع مهم إن شاء الله. حنتكلم عن سترايدر. طيب، السترايدر هي عبارة عن physical sign، عادة سببها انسداد في الايرواي. عادة انسداد الايرواي يكون في الابر ايرواي، يعني عندنا الايرواي upper و lower، فالسترايدر سببه انسداد في الابر ايرواي. ممكن السترايدر يكون في الزفير مع الاكسبيريشن، وممكن يكون بايفازيك في الشهيق والزفير. هذه بعض الكومن كوز للسترايدر، تنقسم إلى congenital و acquired. يعني هذه بعض الكوزات يمكن تحفظوها. أهم كوزز في الأكوايرد اللي هي يكون معها فيفر زي الإبجلوتايتس واللارنجيو تراكيو برونكايتس أو نسميها الكروب. وأهم كوزز في الكونجينيتال اللارنجيو ماليشيا، في حاجات نادرة زي السبجلوتيك ستينوزيس والهيمنجيوما، بس أهم حاجة هتكلم عليها اليوم لارنجيو ماليشيا. نتكلم على الكروب. الكروب هو التهاب في اللارنجيو تراكيو برونكايتس، يعني في اللارنكس والتراكية أو شوية في البرونكس، فهذا نسميه لارنجيو تراكيو برونكايتس. طبعا هو كومن في السمول ايج، في الأقل من 5 years، والانسداد دائما يكون تحت الجلوتس في السب جلوتيك يعني اريا. عادة الأعراض تاخد few days، يكون معاها low grade fever، حاجة اسمها باركي كف، شوية راني نوز، وما يكون معاهم salivation. في النك يعني نلاقي في الاي بي فيو حاجة اسمها ستيبل ساين، هذه جهة التركية فيها تضيق من فوق اسمه ستيبل ساين. وانا بعد السنوات هذه كلها اكتشفت انه ستيبل معناها برج الكنيسة. شايفين هذا المنظر؟ هذا برج الكنيسة كأنه ضيق من فوق. في الكروب في الاي ار في سكور باسم العالم اللي اكتشفه، اسمه ويسلي سكور. اسمه ايه؟ ويسلي سكور. الويسلي سكور مو لازم على فكرة تحفظوه، يعني ولا أحد يقدر يحفظه، يعني يعتمد على الليفل اوف كونشس والسينوزيس والسترايدو والانتري والريتراكشن. الويسلي سكور إذا 2 أو أقل هذا يعتبر مايلد، إذا من 3 إلى 7 يعتبر مودريت، وإذا 8 وما فوق يعتبر سيفير. طبعا الكروب زي ما انتم عارفين هو فايرال ديزيز، واسم الفايرال بارا انفلونزا فيروس. أهم علاج في الكروب هو الاي بي سي. طبعا مهم جدا نعطيهم الاي في هيدريشن خافض السخونة، لأنه فايرال ديزيز ما يحتاج انتي بايوتيك. في المايلد كروب يعني كل اللي يمكن يحتاجه البيشنت سنجل دوز اوف ستيرويد اورالي اسمها ديكساميثازون، الجرعة 0.6 ملغ بر كيلو. بعد الديكساميثازون غالبا يكون البيشنت ستيبل وممكن يتعالج as an outpatient setting، يعني يتعالج في العيادات الخارجية. أما في المودريت والسيفير كروب ممكن يحتاجوا نيبولايزد إبنفرين، ونسميه ريسيميك إبنفرين. ممكن الإبنفرين نيبولايزر يعني نعطيله كل 15 إلى 20 دقيقة، وممكن كمان نعطي معاه ديكساميثازون أورالي 0.6 ملغ بر كيلو. والبيشنت ما يقدر ياخد أورالي، ممكن نعطي نفس الجرعة من الديكساميثازون 0.6 ملغ بر كيلو عن طريق الانتراماسكولار أو الانترافينس. نتكلم على ديزيز تاني اسمه acute epiglottitis. acute epiglottitis سبب الاكيوت epiglottitis بكتيريا اسمها هيموفيلس انفلونزا تايب بي. الاكيوت epiglottitis common في 2 to 6 years old، والانسداد يكون فوق الجلوتس يعني سوبرا جلوتيك، والأونست يكون within hours. عادة ما يكون معاه كف، وتلاقي الطفل في الابرايت بوزيشن ويكون معاه سلايفيشن كثير، تلاقي السلايفة تطلع من فمه، ومعاه هاي فيفر. في النيك اكس راي في اللاترال فيو هذه حاجة اسمها ثمب برنت ساين، كأنه طبعت بصمة الإبهام، اسمها ثمب برنت ساين في اللاترال فيو. وهذه وضعية الطفل عنده acute epiglottitis، يعني هذه اسمها التراي بود بوزيشن، تلاقي كده قاعد على قدام شوية وحاطط ايديه على ركبه. انتم ملاحظين في الوضعية هذه بيحاول يستخدم الاكسسوري مصل عن طريق وضع يده هنا، وبيحاول يقدم رقبته على قدام شوية حتى يحس بشوية ارتياح. acute epiglottitis هي emergency condition، يعني حتى لا تفكر تفحص الطفل، وأول حاجة تلزم ال ENT والأنستيزيا عشان يعملوا له artificial airway. طبعا مهم جدا يعني يحطوا له artificial airway يا tracheostomy تيوب أو endotracheal تيوب، وإذا كان stable condition تعطوا له IV سيفتراكسون. أسباب الاسترادو نقص الكالسيوم، حاجة اسمها hypocalcemic استرادو، وهذه طبعا لها علاقة بالريكتس أو الفيتامين دي deficiency. أهم أسباب الكونجينيتال استرادو يعني استرادو عند الولادة حاجة اسمها الرنجيو ماليشيا. سبب الرنجيو ماليشيا يكون في سوفتنس أو ارتخاء أو ضعف في الغضاريف في الأبر
لارنكس في الأبر لارنكس. الرنجو تيبيكالي يعني ما تأثر على الفيدنج الحمد لله، بس تلاقيه بتزيد مع السوبران بوزيشن ومع الكراينج ومع الأجيتيشن. في الغالب ما بتعمل لي أي يعني مشكلة كبيرة، ومعظم الأطفال تختفي منهم على سنتين. والسترادو يديكريز باللاترال بوزيشن. ديزيز تاني، هذه منظر لطفلة عندها انسداد وهذا النك كبير، هذا نسميه البول نك أو رقبة الثور. هذا البول نك هو تيبيكال المرض اسمه الدفتيريا أو بالعربي نسميه الخناق. عادة يعني يظهر في خلال يومين إلى 7 أيام بعد الانفكشن. أعراض الخناق برضو يكون معاهم فيفر، يكون معاه صعوبة في البلع وآلام في البلع وصعوبة في التنفس وليف نود في الرقبة. أيضا من الأعراض اللي تبان ممكن يحصل لهم مايوكاردايتس، التهاب في عضلات القلب، ويحصل لهم كاردياك أريثميا. وممكن بالإضافة للالتهاب عضلات القلب ممكن يتأثر الأعصاب في الكرينيال والبريفرال نيرف، ويحصل شلل في الكرينيال والبريفرال نيرف. علاج الدفتيريا، والدفتيريا صراحة مرض قاتل، لكن ممكن يعني ننقذهم لو أعطيناهم إيرلي إريثرومايسين مع أنتي توكسين مضاد للسموم حق الدفتيريا. سبازموتيك كروب هو نون انفكشوس يعني ما له علاقة بالالتهابات، وهو يشبه الكروب بس ما عنده فيفر ولا عنده أعراض زكام. والسبازموتيك كروب هو ريكرنت يعني بيروح الكروب ويجي، ويعتقد إن له علاقة بالتحسس في الجسم.